بسم الله الرحمن الرحيم. زبائننا ومتابعي صفحة ميس بروبر الكرام، مرحبا بكم. نوري لكم الجديد نتاع اليوم اللي عندنا. بسم الله، نبداو بالقرعة هذه. عندنا القرعة تاع الحليب هذه دارت 20,000، تهز ايطرا زجاجيه، سلعه تاع الترك، كولارات باهيين متحوفين، bouchon plastique تاع حليب، تاع البن، تاع jus، كلش يعني تاع ماء. عندنا ال service هذا تاع التاي كريستال زجاج صفة doré بالصفحه، ست كيسان تاي بالصفحه تاعهم. شوفوا ربي يبارك بالعروة تاعو ما شاء الله. هاي وال prix بلا ما نهضروا باطل 90,000 ستة. هاي هذه عندنا هذه الثانية. نزيدو نكملو. عندنا ال service تاع القهوة حليب هذا، ست فناجل قهوة وستة حليب السيراميك داروا 220، زوج بايط. هذا القهوة وهذا الحليب. ها هو هذا الحليب، شوفوا ربي يبارك. ها وينهم ستة قهوة وستة حليب. عندنا فيهم les couleurs ثاني ما شاء الله، كولارات كيما راكم تشوفوا فيهم. ها هم 220 زوج بايط. هاي عندنا السكرية هذه ثاني على شكل تفاحة كما راكم تشوفوا فيها كريستال، دارت 25,000. عندنا السكرية هذه ثاني، السكرية هذه ثاني نفس الشيء دارت 25,000. ثاني حاجة ما شاء الله روعة يعني باهية ما شاء الله، تاع رمضان، تاع قعدة لما طويلة. شوف زجاجية كريستال روعة صغيرونة دارت 25,000. بريات راهي ما شاء الله، البريات ما زدنا ما استغلينا الفرص ما والو. جبنا les ramequins هذو ثاني تاع ال flan، هذو ما يدخلوش ال four، هذو زجاجيه كيما نقولوا تاع فريجيدير، تاع حاجة باردة، تاع تحلية، داروا 6 25,000. جبنا هذو ثاني تاع ال flan، ها حاجة زينة تاج 6 45,000. جبنا هذا الموديل هذا كما راكم تشوفوا فيه ثاني تاع تحلية 6 45,000 ثاني كيف كيف. جبنا les cocottes ثاني تاع l'inox، هام حاجة زينة ما شاء الله بالثقيله ثاني روعه. هذه عندنا 3 لتر دارت 550، وعندنا ال six litres دارت 780، وعندنا ال huit litres 8 لترات دارت 860,000. ها حاجة زينة تاع inox. جبنا ثاني كنا في التريسيتي، جبنا الماد ماكس هذا ال blender 15 opérations، هذا دار 470,000. جبنا الطاس تاع ال fruits تاعو تاع ال jus 370,000. العجانه ثاني 5 لتر دارت 1600، la marque كوبرا ثاني حاجة ما شاء الله. جبنا ثاني الكاس تاع التاي هذا ثاني، ها روعه كاس ما شاء الله، ست حبات بالصفحه تاعهم 90,000. رائع الكاس هذا للسهرات الرمضانية كما قلنا لكم. شوفوا روعه طول تاع تاي تاع تيزانه، كاس ما شاء الله هذا. وال prix ثاني والله غير روعه ما شاء الله، الزجاج تاعو صافي كريستال ما شاء الله. قلنا 90,000 ستة. ها هو روعه الكاس هذا، والكميه راهي قليله، سارع وقبل نفاذ الكمية. جبنا لكم ثاني عندنا موديل ثاني هذا في les ramequins تاع التحلية نتاع 6 45. عندنا ها هو موديل زين ثاني في الشباب 6 45,000. عندنا هذا ال blender هذا فيه deux pièces يرحي الفواكه، وعنده الرحايه هذه تاع les épices تاع القهوة تاع الكاوكاو تاع كلش. هذا دار 220,000 الموديل هذا. جبنا هذا البرمة ثاني، برمه ما شاء الله تاع كادوات تاع هذا، هاي جاية في الباطه تاعها كيما راكم تشوفوا فيها، غلف وبعثها cadeau، دير 140,000. تيفال ثاني حاجة زينة في الثقيلة كيما راكم تشوفوا فيها، ومتحوفه في الكرتونه، جاية coffret، دارت 140,000 الحبة. solde البرمة هذه. عندنا الكاكوطه 3 لتر سيناركو ثاني حاجة زينة، دارت 170,000. ورده الورده تاعها وردي هي والقبضات منه ومنه وردي في ال rose. واش قلنا ثاني؟ الكاكوطه قلت لكم 800، بالعكس 780,000 ال huit litres تاع l'inox هذيك 780,000، وال quatre litres 550. جبنا الرحايه تاع القهوة هذه ثاني، حاجة زينة ثاني، هاي وراهي ما شاء الله. رحايه تاع القهوة هذه دارت 170,000. عندنا الرحايه هذه دارت 120,000. قهوة كيما قلنا تاع الحنة، تاع les épices، تاع ترحي كلش. عندنا ال bras هذا bras mixeur دار 180,000. عندنا la marque هذه في ال bras mixeur هذا معاه ال tasse تاعو دار 230,000. هاي ستار حاجة زينة. عندنا l'hachoir هذا كومان دار 170,000. جبنا الطروازونه في الهاي ستار، يخدم ثلاث حوايج، يخدم bras mixeur، يخدم batteur، ويخدم hachoir، 380,000. جبنا ثاني الكاس تاع القازوز تاع السعودية هذا الكريستال، حاجة زينة ثاني، couleur باهيه وكاس متحوف، دار 28,000. ال paquet فيه 6. زدنا جبنا ثاني البلاره هذه، هاي وين هي تاع الزجاج هذه ثاني دارت 12,000 الحبة. هذه عندنا جبنا ثاني هذا الطبسي هذا ثاني ما شاء الله تاع تليتلي تاع حويجه خفيفة دار 18,000. قلنا الموديل هذا دار 18,000، حويجه زينة متحوفه ثاني تاع واش اسمه كفته تاع قدان حاجة. عندنا les bols هذو من قبل كما شفتوهم les couleurs، عندي فيهم l'orange، عندي ال jaune، عندي الوردي، عندي ال vert، عندي فيهم couleur ات ما شاء الله، داروا 10,000 الحبة. واش عندنا ثاني واش جبنا في الجديد؟ جبنا الطاجين هذا، الطاجين هذا تاع الكراتان تاع راسو رويس، هاو صغير متحوف دار 20,000 الحبة في السيراميك، يدخل ال four ثاني ما يطرطقش. جبنا les services، service à table، عندنا ال service هذا قدش فيه، ها وين هو 25 pièces، 25 pièces هذا دار 450,000 فيه. شوفوا عندنا 6 bol ات بالسفيفه كما راكم تشوفوا فيها ال doré، عندنا saladier هذا واحد، عندنا 6 creuses و6 plats صغار و6 plats كبار. عندنا service واحد اخرى table ثاني هنايا فيه دقيقة نقول لكم قداه. عندنا قلنا هذا قلنا فيه 42 pièces. وش هي les 42 pièces؟ عندنا شوفوا في l'arcopal سكريه، وعندنا الفناجل بالصفح تاعهم arcopal هام وراهم. عندنا هذا ال plat four هذا بالمغطى تاعو، ها وين هو، ها تاع كراتان تاع والاطباق نتاع les fours 5000. عندنا ها الفناجل وراهي الصفحة تاعو، فناجل تاع قهوة arcopal ما شاء الله ثاني روعه. عندك واش فيه ثاني؟ فيه البوله تاع الجاري 6، فيه saladier هادو زوج، فيه les plats الصغير 6، وفيه 6 plats كبير، وفيه الغرافه هادو الصغار هم وراهم 6. اذا 42 pièces دار 520,000. prix ات ثاني نقدروا نساعدوكم فيهم يعني ما شاء الله، prix ات روعه ولا السلعة زينة. 40,000 هذاك. ايه نعتذروا يعني راهو عندنا شوية اكتظاظ تاع غاشي، نقدروا الاوقات اللي ما يكونش فيها الاكتظاظ رانا نسيروا فيهم يعني ندخلوا بال wagon باه ما يكوناش الحصر هنا في الحانوت، مراعاة للظروف الصحية اللي رانا نتماشاو معاها. الاوقات اللي ما يكونش فيها الغاشي بزاف هي الساعة الاولى الصباح والقياله، نستمروا في السلعة. عندنا les plats four هذو تاع الزجاج ها ما شاء الله، عندنا في ال ovale وعندنا في ال carré. هذه سلعه ثاني ما شاء الله يدخلوا ال four deux pièces. دقيقة برك نوريكم. هذا ال ovale كبير وعنده حبه صغيرة، هاي وين حاجة زينة ما شاء الله. عندنا في ال ovale دار 120,000 deux pièces، وعندنا في ال carré ها وين موديل كبير زوج حبات carré، واحدة كبيرة واحدة moyenne. عندنا ثاني الموديل هذا ثاني ها في الكبير خلاص، الحبة 85,000. ها شوفوا باه تعرفوه بال carrelage، carrelage ونص. هذا 85,000 الحبة، دجاجه زوج دجاجات يهزهم. جبنا les bols هذو بالورده الموف. اللي عنده مثلا service كيما هكذا، ولا تقدر تحطها مع ال واش اسمها ال soupière. 12000 الحبة في l'Arcopal، حاجة زينة ثاني، ما يطرطقوا، ما تقدري حتى تدخلي من ال four. هذه هي السلعة نتاعنا اليوم. مرحبا بكم، وحاولوا تتفهموا ظروفنا، راه عندنا شوية الحصر والاوضاع الصحية كما تعرفوها، باه ما تزعفوش منا. ندخلوا vague ونخلوا vague بشويه، وتصرفوا كامل ونعاونوكم، ورانا هنايا لقضاء لوازمكم واستعداداتكم لرمضان المبارك اللي نتمنوا نعقبوه في صحة جيدة وفي هناء، ويذهب علينا الله هذا الوباء إن شاء الله، ونصوموه في رخاء وفي صحه. ومرحبا بكم، واسعارنا كما قلنا لكم راهم في متناول الجميع. ما اغتنمنا فرصة وزدنا كما راهم يهضروا الناس وكما راهم يستغلوا الناس في الفرص. ما طلعنا ال prix ات، prix ات راهي في متناول الجميع في العادي، ما نكذبوا على الناس.